مين؟ اوردر اونلاين يا فندم. جو الشعر اللي حضرتك طلبتيه يا فندم. شكراً. مغذي الشعر يا فندم. شكراً. منتج ترطيب الشعر اللي حضرتك طلبتيه يا فندم. شكراً. زيت تنعيم الشعر يا فندم. شكراً. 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 شعر يا فندم. شكراً. ليه تخسرين كل ذا الوقت وذي المبالغ وفي الآخر نتيجة غير مرضية؟ ريبيلدر من مجموعة سنسف أرغان تقنية إيطالية لإعادة بناء الشعر التالف والمتقصف والجاف، غني بالكيراتين والهاليرونيك والكولاجين وزيت الأرغان المغربي، لأنك تستاهلي.